اكيا اللي قال لك ورطة المنتخب الجزائري، سرقه كره مباراة غينيا الاستوائيه، موقف محرج مع الكاف. هادو المغاربة خوتي حصلوا فينا باللي خونا لهم زوج بالونات. على ديرونا كيما هكا؟ على خوتي على بالكم باللي ميزانية المغرب تسوى زوج بالونات، و en plus de ça هادو زوج بالونات راهم جايبينهم كريدي، مازال ما يخلصوهم. المغاربة مراد خوتي، على زوج بالونات داروا l'enquête، وهادوك زوج بالونات خوتي نتوما ما فهمتهمش يقصدوا بهم. البالون الاولى السبته والزوجة مليليا. ومن بعد كي داروا l'enquête وكاع صابون بالون وحده، قال لك صناها في ال vestiaire تاع l'Algérie، هما خونوها. والبالون الزوجة قال لك ما صناهاش. دوك نقول لك وين تسيبوها اخوتي المغاربة. شو طلعوا ريسانكم كيما هكا في السماء، غادي تشوفوها في القمر. زعق معاكم خوتي، هذيك البالون اللي ما صدتوهاش داها واحد من عندكم بدلها بدراجه هوائية. عليكم خوتي وداروا تقرير عليها شريكي، قال لك ما ادى الى اعاده الكره المحتجزه في اسرع وقت. شريكي انت كنت مع هكا المحتجزه صا انت تقول فيها les gendarmes صوالح، حتى تحسب كاع هكا غريانه خطفوها يرجعوها، هي غير بالون. ومع التالي خوتي المغاربة نقول لكم ما تزعفوش، على بالكم بلي الصحافة تاعكم كي دايرة وكاع. احبكم في الله، صحة بيناتنا. هاد الدراجة لقيتوها ولا مازال؟